ماروك اخبار يومية السلام عليكم ورحمة الله تواجه مدينة زليتين الليبية خطر الغرق بعد ارتفاع منسوب المياه الجوفية وفيضانها على الأرض الأمر الذي أتار رعب سكانها الذين اضطروا إلى النزوح إلى أماكن أخرى وسط مخاوف من تآكل وانهيار البنية التحتية وذلك رغم التدخلات الحكومية لمواجهة التدفق المستمر للمياه من باطن الأرض ومحاولة البحث عن حل لهذه الظاهرة الطبيعية غير المسبوقة وتترى ناحو المدينة الساحلية الواقعة شرق العاصمة طرابلس على حافة الهاوية مع غرق جزء من أراضيها وتضرر عدن من مبانيها وموت محاصيلها الزراعية وتعطل الخدمات داخلها جراء ارتفاع مستوى المياه وامتدادها إلى عدة جهات بالمنطقة في ظل عجز السلطات عن إيجاد حلول نأل هذه الأزمة